نجحوا الناشطين بتوقيف سد بسرة، بس السلطة مستمرة بسدود تانية بمنطق يا سدود يا عطش. من سد بسرة للمسيلحة لجنة، كل مراحل إنشاء السدود بتدل إنه أولوية السلطة هي الأرباح، مش السلامة العامة ولا البيئة ولا حتى تأمين المي. سد جنة بيجسد المشكل بكل مراحل تنفيذه. التقيت فيه مصالح التيار بشركة استشارات عليها عقوبات، وشركة عمار كمان عليها عقوبات، ومنطق المحاصصة وتضارب المصالح، وسوا ردموا وادي جنة. من الأساس دراسات كانت بتقول إنه موقع السد سيء ونوعية الصخور بتمنعه من حفظ المي. قبل ما يدمروا السد كان وادي جنة بنهر إبراهيم من أكثر المناطق يلي فيها تنوع بيولوجي بالشرق الأوسط. من وقتها انقطعت أكثر من 50,000 شجرة و500 صنف حيوانات ونباتات خسروا بيوتهم. وبحسب معهد دراسة ألماني قطع السد كمية كبيرة من المي عن نبع جعيتا يلي بيغذي بيروت. التيار بينفي أضرار السد وبيرتكز على دراسات استشارية أوصت ببناء سد إيدروليكي ليأمن مي للري وللشرب ل700,000 شخص بجبال وبالشمال. الدراسات الاستشارية هيدي عملتها شركة اسمها أرتيليا. 3 من فروع أرتيليا على لائحة عقوبات بينشرها البنك الدولي نتيجة أعمال احتيالية بتتعلق بمشاريع كبيرة بالصين وغرب أفريقيا. تبين أنه الفرع المسؤول عن الاستشارات المائية كان احتال وعمل دراسة باسم شركة تانية ليتوافق على مشروع كان هو مستلمه. تبين كمان خلال الأشغال أنه كان في سوء تقدير كبير بالدراسات الأولية بخصوص طبيعة الأرض وكمية البطون والروبة المطلوبة. المشروع تسعر على الواطي بسبب هالأغلاط، ومن وقتها عليت كلفته كتير لأنه اضطروا المقاولين يفضوا المي الجوفية من الوادي ويسدوا المغاور يلي حاويتها. بالوقت يلي كان مفروض يخلص المشروع بال2018 بعدهم بلش بتاني مرحلة من أصل 3 مراحل بال2020 ومكمل سنين لقدام. أندرادي غوتيريز شركة ملحقة بملفات فساد قضائية ومتهمة على مستوى عالمي بالدخول بصفقات مشبوهة تستند على دفع عمولات ورشاوى لتنفذ مشاريعها. هيدي الصفقات ساهمت بالنهاية بسقوط رئيسة البرازيل ديلما روسيف. انضمت أندرادي غوتيريز على مشروع سد جنة سنة 2013 إلى جانب المتعهد CET يلي كان مستلم السد من الأساس. CET شركة مقاولات استلمت المشروع بأول مراحله وأمنت له البنى التحتية. اليوم CET وأندرادي غوتيريز مستلمين المشروع سوا. اعترف رئيس الشركة أوتافو ماركيز بالمحاكمات بالبرازيل أنه الشركة دفعت أموال ضخمة لمسؤولين بدول عديدة بالعالم لتاخد عشرات الصفقات المتعلقة بمشاريع بناء سدود مياه وملاعب جولف وكرة قدم. هالمشاريع والصفقات كانت واحدة من طرق تمويل كتار من السياسيين ونشاطاتهم. وأهم هالصفقات المشبوهة كان سد بيلو مونت بالبرازيل يلي كان محور اعتراض الناشطين البيئيين هونيك نظراً لانعكاساته البيئية السلبية وأثره الاقتصادي المضر بالإضافة لمحدودية إنتاجيته. وبالنهاية اعترفت أندرادي غوتيريز أنها بالغت بالأرقام المتعلقة بكلفة المشروع، وهالقصة كانت من أكبر فضايح البرازيل. والمخاطر مش بس بيئية. يتجاهل وجود السد في موقع تخترقه 4 فوالق جيولوجية وأرضه لا تصلح للحفاظ على المياه. مثل سد بسرة عم بيتعمر سد جنة على خطين صدع بيتحركوا كل 70 سنة. معالجة الصدع للوقاية من كارثة بحال دمر السد غالية جداً وعم بتكلف كميات بطون هائلة بسعر بعده عم بيزيد. تضارب المصالح صار عادة مألوفة بالدائرة المحيطة بالوزير السابق جبران باسيل. جان جبران مستشار باسيل سابقاً بيظهر اسمه بمقابلات صحفية كمدير المشاريع بشركة CET يلي نفذت أول مراحل المشروع. وجان جبران بيظهر اسمه كمان بلجنة السد، اللجنة الرسمية المكلفة بوضع دفتر شروط المناقصة ومراقبة تنفيذ الأعمال بالسد. لاحقاً صار بعدين مدير عام مؤسسة مياه بيروت وجبل لبنان، الجهة الرسمية يلي عم بتمول المشروع وتشرف على تنفيذه. بسنة 2011 وقتها كان عم يتحول فيه سد جنة من سد ركامة يعني معمول من التراب والصخر لسد خرسانة يعني معمول من البطون. جان جبران نفسه كان بيملك معمل بطون بمنطقة حسرايل بجبال، تأسس سنة 2010. شركة جان جبران بتأكد أنه ما عندها تعهدات بالسد، بس بغض النظر عن التعهدات تضارب المصالح واضح. مدير بشركة عم بتنفذ وعضو بلجنة رسمية عم بتراقب صار مدير المؤسسة العامة يلي عم بتمول وتشرف، وزيادة عنده ملكية معمل بطون حد مشروع صار مشروع بطونة. أما بالنسبة لتوظيف الأفراد فهو كمان خاضع للمصالح السياسية.
مدير الموارد البشرية والعلاقات العامة بلبنان بالشركة البرازيلية هو مسؤول العلاقات العامة بالتيار الوطني الحر بجبال. يعني حتى توظيف الأفراد بشركة أندرادي غوتيريز في خطر يكون عم بمر من باب العلاقات العامة بالتيار الوطني الحر. شركات في حولها علامات استفهام، وتوظيفات بتطرح شكوك عن تضارب مصالح وتنفيعات سياسية، والتيار ما عنده أجوبة مقنعة. والسنة تعبى بجمعة هلا سد المسيلحة تعبى ليك سد جنة صفقة ربيحة بتحوم حواليها شركات مشبوهة. الهدف المعلن لهالمشاريع هو المي، أما الهدف الحقيقي فهو النهب، وهيدا النهب ما ممكن تعويضه لأنه ما عم بيدمر بس الخزينة، عم بيدمر كمان طبيعة.